بيك امين؟ طبيب كيشدوها تاع لاغريب شكون مريض الكحه ولا غريب. نعم، الناس اللي راهم يعانوا من مشكل تاع لاغريب، خصوصا مقبلين على فصل الشتاء والجو يكون بارد، الناس بزاف يعانوا من هذا المشكل. نعطيكم واحد الوصفه منزليه وجد بسيطه: عسل الضب ولا عسل الكاليتوس ولا عسل الزعتر، 100 غرام منه، زيد لهم 20 مليلتر تاع زيت الحبة السوداء مع زيت الكاليتوس مع زيت النعناع، شوية زيت الذرو وزيت عرق السوس، تخلطوا تاكل منهم مرتين في النهار، فطور وعشاء. تتهنى من هذا المشكل وبالشفاء عليكم.